في مراحل جديده يعتبر يعني. بنتكلم على مثلا سنه 6 داخلين على اولى اعدادي، صح كده؟ بالنسبه لنا احنا داخل على سنه 5 او داخل على سنه 6. تمام؟ سوري؟ كلنا داخلين كام؟ 6؟ مش كلنا 6 صح؟ في 5. بس انا بدور على الفلاشه بس هتطلع دلوقتي ان شاء الله. كل واحد فينا لازم يكون عارف انه ليه دور، ليه رسالة. ممكن تستناني شوية لما اخلص كلام؟ خليكم معايا لو بإذنكم. كل واحد فينا عنده دور، عنده رسالة لازم يكون بيعملها. حد فكر في الحكاية دي قبل كده؟ ان احنا دايما بنفكر في ان احنا ايه؟ يعني بنكبر وبنلعب وعايزين نخش الجامعة مثلا ونخش إعدادي وبعدين ثانوي وبعدين جامعة وبعدين نشتغل وبعدين نتجوز ويبقى عندنا أولاد. بنفكر في حاجات كتير أوي كده، لكن مفيش حد فينا بيفكر في الدور الحقيقي اللي ربنا خلقنا عشانه. إحنا موجودين هنا على الأرض لسبب معين، وهو قالها لنا في الكتاب المقدس. قال لنا إيه؟ أنتم نقط. أنتم إيه؟ برافو، أنتم نور العالم، وأنتم كمان ملح الأرض. برافو جدا. وأنتم كمان حاجة تانية، في أنتم هياكل الله وروح الله ساكن فيكم. يعني روح ربنا قاعد فين؟ زي المسبح كده ده والهيكل ده كده، لما افتحه كده لما في القداس بلاقي مين جوه؟ جسد ربنا ودمه، صح كده؟ المسيح نفسه حاضر معانا. هو نفس الحكايه، ربنا بيقول لنا ايه؟ انتوا جواكم زي ما ايه؟ زي ما انا كده زي المسبح ده كده، انا ببقى قاعد جواكم. عارفين ليه قال الملح؟ اشمعنى الملح؟ لا ماشي، انت اول نرفع عينينا وانا هسمعك. قول يا حبيبي. عشان بيظبط طعم الاكل. حلو جدا. حاجه ثانيه؟ ها؟ حلو، زي لونه ابيض زي نقاء يعني، جميل حلو. ها؟ لا هو لما بنحطه على الاكل زمان ما كانش فيه ثلاجات، لما بنحطه على الاكل بيفضل ما يعفنش. برافو. يعني نوع من انواع الوسائل اللي ممكن احفظ بيها الحاجه عشان ما تبصش. عارفين من انواع الحاجه او الطريقه اللي احنا ممكن نعملها عشان خاطر ايه الاكل بتاعنا ما يبص. حلوة. ملح، لو من غير الملح ده يبقى فيه طعم للاكل؟ ملوش طعم. اهو كده بالظبط. ربنا عايز يقول لنا ايه؟ ان الدنيا دي من غيركم ملهاش ايه؟ ملهاش طعم. يعني انتوا اللي بتظبطوها، وجودكم هو اللي ايه؟ المهم جدا. عشان كده احنا لازم نعرف ان احنا لينا دور. الناس لما تشوفنا تعمل ايه؟ يروا اعمالكم الصالحه تعملوا ايه؟ فالمجيد اباكم الذي في السماوات. بالظبط كده، هي الفكره. ان احنا لازم نكون عارفين ان احنا نور للعالم. نور يعني ايه؟ يعني ايه نور للعالم؟ نعمل ايه يعني؟ نور. نمشي كده بكشاف كده في رجلنا نور للناس؟ نعمل ايه طيب؟ نعم. حلو، كويس قوي. نصلي. جزء من اللي احنا بنعمله ان احنا نصلي لمين؟ حلو، بس نصلي لمين يعني؟ للناس كلها. انتوا عارفين ان احنا القداس عشان يحصل قداس لازم، عشان يتم قداس يعني لازم يكون في 3 موجودين في القداس ده. مين هم ال3 دول؟ هنقول يلا. الكاهن، لا نرفع ايدينا، والشماس والشعب. برافو. كاهن وشماس وشعب. برافو عليك يا عمر، بالظبط كده. ليه ال3 دول بقى مهمين؟ عشان ما ينفعش قداس من غير ما ابونا يصلي، صح كده؟ هو ما ينفعش قداس من غير ما يكون في شماس بيعمل ايه؟ بيرد على ابونا في المردات. طب والشعب مهم ليه؟ عشان يسمع ابونا بس كده؟ وبيقولوا الالحان بيقولوا الالحان. ماشي، بيردوا ويقولوا. كويس قوي. طب استنى، ماشي قول يا حبيبي. ويتناولوا، ابونا ممكن يتناول لوحده ما يجراش حاجه يعني. لا، عارفين ليه بقى؟ لان الشعب نفسه هو بيعمل ايه في القداس؟ هو بيخدم جوه القداس. اقول لكم ايه الدليل على كده؟ اقول لكم لما ابونا بيجي كده عند مرحله معينه، الناس اللي بتحضر القداس بدري ويعمل
يعمل حاجه ايه؟ يحط بروسفرين كده على المسبح، يطلع بره تخلص قبل ما تيجي القرايات خالص، يقول حاجه اسمها تحليل الايه؟ الخدام. تحليل ايه؟ تحليل الخدام. يعني مين؟ ابونا هيحلل، يعني ايه؟ هيدي السماح منين ويحل لمين؟ للخدام. فيجي ابونا يقول ايه؟ عبيدك يا رب خدام هذا اليوم. حلو؟ يفصصهم بقى. مين بقى؟ لو كان في كاهن يقول ايه؟ قابل كاهن مثلا. يقول ايه؟ والشمامسه والاكليروس وكل الشعب. ايه ده؟ يعني الشعب ده الخدام؟ طلع ان الشعب ده من مين؟ الخدام. يعني وانت واقف ليك دور، وانت واقف لو انت مش شماس، يعني لو انت واقف وسط الشعب انت ليك دور بالظبط زي مين؟ زي ابونا وزي مين؟ وزي الشماس، مع اختلاف حجم الادوار. يعني ايه مع اختلاف حجم الادوار؟ يعني ما ينفعش انه انا دوري يبقى زي دور ابونا بالظبط. ليه؟ لان هو انا دوري مهم ووجودي مهم، بس ابونا ليه صلاه ثانيه بيصليها، ابونا عنده سلطان تاني برضه من ربنا. تمام؟ دي قصه ثانيه. لكن انا وجودي في القداس انا زي اي خادم. عشان كده يقول ايه؟ عبيدك يا رب خدام هذا اليوم. مين من ضمنهم بقى؟ الشعب. طب ليه بقى؟ اصل الشعب بيعمل ايه؟ الشعب بيصلي زيه زي ابونا بس في حتت معينه. يعني ايه؟ يعني زي ما كان حد كده يقول مثلا احنا علينا دور ان احنا نصلي للناس كلها. يعني ايه علينا دور ان احنا نصلي للناس كلها؟ يعني لما ابونا مثلا كده في مسؤوليه علينا وابتدي يصلي للزروع والعشب ونبات الحقل، مش بنسمع عشان الجمله دي؟ صح كده؟ الشماس يقول ايه؟ صلوا من اجل مين؟ الزروع والعشب ونبات الحقل. الشعب يقول ايه؟ يا رب ارحم. صح؟ يعني ايه يا رب ارحم؟ يعني من فضلك يا رب فعلا اسكب يا رب ايه؟ الزروع والعشب. بيأكد وراه. يبقى طلع انه المرض بتاع الشعب ده مرض ايه؟ مهم ولا مش مهم؟ مهم جدا. يبقى ربنا كده بيعلمنا ان احنا نصلي كل حاجه. هتلاقي في ايه؟ اوشيه. اوشيه يعني ايه؟ يعني صلاه. هتلاقي اوشيه لمين؟ للرئيس والجند، صح كده؟ وللزروع والمياه الانهار. اكيد ربنا عايز يقول لنا ايه؟ انتوا عليكم مسؤوليه ان انتوا تصلوا لمين؟ لكل الناس. تصلوا لكل الناس. وانت كشعب واقف تحت عليك مسؤوليه زيك زي ابونا وزي مين؟ زي الشماس. ان لما ابونا يقول حاجه ويقول اذكر يا رب ده، يجي الشماس ويقول ايه؟ صلوا من اجل ده، يروح الشعب يقول له ايه؟ يا رب ارحم. يعني ايه يا رب ارحم؟ يعني امين يا رب فعلا. اعمل ايه؟ اعمل كده. بارك في مياه النهر، بارك في الزرع والعشب اطلع بره. ما يقدرش حاجه، اطلع بره. ما يقدرش حاجه. اوكي؟ يبقى ايه؟ خليكم معايا. يبقى كده معناها انا كشعب عليا دور زي مين؟ او يعني مش ايكوال، لكن دور مهم في القداس. تمام؟ عشان كده لما نقول احنا لينا دور، احنا لينا رساله. يعني من ضمن الرسائل بتاعتنا ان احنا نصلي لمين؟ نصلي لمين؟ للناس كلها. ممكن يسيب كل حاجه في ايدينا؟ كل حاجه في ايدينا. يبقى احنا دور ان احنا نصلي لمين تاني؟ للناس. يبقى انا كنور للعالم انا بصلي لمين؟ للناس. بعمل ايه كمان عشان اكون نور للعالم؟ ايه كمان عشان اكون نور للعالم؟ ممكن تخليكم معايا؟ بعمل ايه؟ يعني ماشي انا بعترف لابونا، بس دي حاجه ما بيني وبين ابونا. انا بتكلم على ايه؟ على نور للعالم. قولي يا حبيبي. اعرف الناس. حلو قوي، جميل جدا. اسمك ايه يا حبيبي؟ ديفيد بيقول جمله جميله جدا. ديفيد بيقول ايه؟ اعرف الناس طريق المسيح. يعني هل معناها مثلا ان انا اخد الكتاب مثلا المقدس ده وامشي في الشارع واقابل اي حد اقول له ايه؟ تعالى هقرا لك حته من الكتاب المقدس؟ تعالى احكي لك عن المسيح؟ طب اعمل ايه؟ هي صح اللي هو بيقوله، بس انا اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ ينفع ان انا اعمل كده؟ مش هينفع لسبب معين، ان انا لسه ما عنديش الايه؟ كل الحاجات اللي ممكن اتكلم بيها، صح كده؟ لكن عندي حاجات تانية زي ايه؟ هقول لكم زي ايه؟ كان في 2 مره بيلعبوا مع بعض. 2 مره بيلعبوا مع بعض كوره. كان مجموعه يعني، هو 2 منهم حصل ايه بقى؟ واحد وهو بيشوط الكوره جت في ايد واحد منهم. راح قال له الكوره جت في ايدك. هو ما كانش فيهم، هم كانوا مجموعه من المدرسه، فكان فيهم مسيحيين وناس غير مسيحيين. تمام؟ فاللي جت في ايده الكوره ده مسيحي. فالولد التاني صاحبه ده كان غير مسيحي، فبيقول له ايه؟ الكوره جت في ايدك. فالولد المسيحي قال له لا ما جتش في ايدي. راح قال له لا جت في ايدك. قال له صدقني ما جتش في ايدي. قال له طب احلف. راح الولد المسيحي قال له ايه؟ لا انا ما بحلفش، ما تعودش معايا، فانا بقول الصدق وخلاص. فراح خبطوا جنبه واحد كده تاني، واحد غير مسيحي برضه. يقول الولد الغير مسيحي التاني بيقول له ايه بقى؟ اصل ده المسيحي ما بيحلفش.
اصل ده ايه؟ مسيحي ما بي ايه؟ ما بيحلفش. اهو ده ايه بقى؟ اهو ده زي ما قال ديفيد كده، ده بيشهد لمين دلوقتي؟ بيشهد للمسيح بالظبط كده. بس عمل ايه؟ هل شهد المسيح بان هو وقف واتكلم عن المسيح كده؟ لا، لكن هو اتصرف بايه بقى؟ بالتعليم بتاعت مين؟ بتاعت المسيح. مش المسيح قال لنا ايه؟ لا تحلفوا البتة؟ انا مش هحلف، وربنا قال لي ما احلفش. احلف ليه؟ انا ما بكذبش، بقول الصدق. هي بص، هي صدقني، دي احلى حاجه، اجمل حاجه صدقني، صدقني انا احلى حاجه صدقني. تقول ايه؟ صدقني. طب انا هي الامانه برضه حرفيا. لا، مع بص ايه، الموضوع حسب نيتك انت بتقولها ازاي، بس خلينا نقول هي كلمه ايه دايما؟ صدقني. خلينا نعود نفسنا على الكلمه دي، صدقني بس كده، واقف عندها. حلو، يبقى انا ممكن انا لما اتصرف تصرفات حلوه انا بشهد لمين؟ المسيح. يروا اعمالكم الصالحه فيمجدوا اباكم الذي في السماوات. بالظبط كده. يبقى لما تعمل حاجه حلوه يعملوا ايه لاسم ربنا؟ يعملوا فيه ايه في اسم ربنا؟ يمجدوه. طب لو عملت حاجه وحشه يعملوا فيه ايه؟ لو عملت حاجه وحشه اهو، يبقى ديفيد كان بيقولوا بقى هيقولوا ده دايما وحش. لا مش هيقولوا كده بس، هيقولوا هم بص المسيحيين مش حلوين. يبقى انا كده جبت الكلام على مين؟ انت اسمك ايه؟ مارتن. يعني لو مارتن عمل حاجه غلط مش هيقولوا مارتن عمل حاجه غلط، لكن هيقولوا ايه؟ مسيحيين. يبقى انا كده التصرف بتاعي ده جبت الكلام لمين؟ المسيح. للمسيح بنفسه. كلمه مسيحيين دي جايه علينا احنا منين؟ جايه من السيد المسيح، لان احنا ممسوحين، احنا اولاد ربنا، زينا ايه ربنا كده مسيحنا اولاد ليه، مخصصنا اولاد ليه. تمام؟ انا كده جبت الكلمه لمين؟ لربنا. يبقى انا لازم اخد بالي كويس قوي ان انا نور للعالم في تصرفاتي عشان اشهد للمسيح، ولازم كمان اصلي للعالم كله. دي مسؤوليه عليا انا اني اصلي للناس كلها. ايه كمان نور للعالم؟ ايه كمان؟ اعمل ايه؟ غير اني اصلي واني اظهر المسيح اللي جوايا. حلو قوي، جميل. اسمك ايه؟ انتوني بيقول حاجه لطيفه خالص. لما يكون معايا حد في الكنيسه وهو الولد ده مثلا ما بيعترفش او ما اعترفش قبل كده، فانا ممكن اروح اساعده عشان اعرفه على مين؟ على ابونا، واقول له ايه؟ ما تروح تعترف، او اخده معايا القداس، او اعمل حاجه لطيفه من الحاجات دي كلها. يبقى انا كده بقيت نور لمين؟ للعالم كله، صح كده؟ يعني اللي جوه والمين؟ اللي بره كمان. نعم يا اسحاق. هو ممنوع حد يتنور قبل ما يكون محتاج، يعني اللي جاي بره كده اديله سنه. طيب بص يا سيدي، موضوع ممنوع مش ممنوع. هو بيتكلم على ايه؟ على ان ممكن يكون حد هنا معانا في الكنيسه من اصحابي بقى له فتره مثلا ما اعترفش، او ما كانش لسه ليه اب اعتراف، فانا بساعده ان هو ايه؟ يعترف. يبقى انا بعمل حاجه حلوه عشان الناس كمان تعمل ايه؟ تتوب. وخدوا بالكم من الجمله دي، ان انا اخد حد يعترف دي، هو الاعتراف ده في الاخر بيحصل فيه ايه؟ بيحصل فيه ايه؟ مش فيه غفران للخطايا؟ كويس قوي. يبقى انا كده بعمل زي مين؟ زي المسيح. المسيح كان ماشي وسط الناس عشان تعمل ايه؟ عشان تتوب عن خطيتها، صح كده؟ ومين تاني كان بينادي بالتوبه برضه؟ واحد كان مشهور قوي بينادي بالتوبه، اسمه ايه؟ يوحنا ايه بقى؟ برافو، يوحنا المعمدان. يبقى انا كده عملت زيهم بالظبط، انا بساعد الناس انها تعمل ايه؟ انها تتوب. يبقى لو انا فكرت كويس قوي في ان انا نور للعالم وركزت في الثلاث حاجات دول، اني اساعد اصحابي اللي هم مثلا ما بيصلوش او ما بيروحوش يعترفوا ان انا اوديهم لاب اعتراف، او ان انا اشهد للمسيح بتصرفاتي، او ان انا اصلي للعالم كله، ده حاجه جميله جدا. كفايه قوي ان انا ايه؟ اثبت فعلا ان انا ايه؟ نور لمين؟ للعالم وملح لايه؟ للارض. ربنا يحافظ عليكم، وافتكروا دايما ان انتوا عليكم رساله. افتكر دايما ان انت كل مكان هتروح فيه انت ايه؟ لازم تعمل حاجه، لازم تعمل حاجه كويسه عشان خاطر مين؟ عشان خاطر اسم ربنا. اوكي؟ كل سنه وانتم طيبين، ربنا يحافظ عليكم، وتيجوا دايما انتوا تفكروا بالفكر دايما ان انتوا فاكرين ايه؟ ان انتوا ولاد ربنا وبتشهدوا لربنا في كل حاجه بتعملوها. وربنا المجد من الابد.